أهلا بيكم. لو حضرتك مهندس أو فني صيانة أجهزة، جهاز يتعطل عندك بسبب فصل في البوردة أو حدوث كسر في البوردة أو شرخ بسيط يفصل تراك وبالتالي توقف الجهاز أو الماكينة اللي أنت شغال عليها. أتمنى إن يكون عندنا مادة سحرية نصلح بيها التراك المكسور أو التراك الفاصل، وأحيانا ما بيكونش معانا مكوة لحام أو أسدير في مكان العمل. كذلك لو عندك فلاتة أو أي بوردة بالشكل ده، تراكات بتكون من الكربون، برضو ما ينفعش تشتغل فيها بالأسدير أو بأسلاك النحاس لأنها طبعا غير قابلة للحام. ولو عندك كيباد لأي جهاز إلكتروني بيكون تراكات كربونية زي اللي حضراتكم شايفينها دي، الأجزاء الكربونية دي اللي مقصودة دي نفس اللي بتبقى موجودة في الريموت كنترول، مستحيل تلحمها بالأسدير والمكوى، وبالتالي بنكون محتاجين منتج أو مادة سحرية تلحم على الكربون. وده بياخدنا لمنتج النهاردة، الكوندكتيف بن أو قلم التوصيل الكهربي. ولكن المادة اللي فيه مش حبر عادي، ولكن هي مادة موصلة للكهرباء، غالبا بتكون من الكربون أو الفضة بالميكرو أو النانوميتر. فالحجم الصغير جدا بيوفر جزيئات متلاصقة في وسط أو سائل معين لسهولة الاستخدام، وتلتصق بأي ماتيريال أو أي خامة يترسم عليها مثل خطوط الكربون أو الفلاتة الفليكسبل، أي كيباد موجودة في الشاشات أو في الأجهزة الإلكترونية. كذلك بيستخدم في شرح الدوائر الإلكترونية للأطفال، إزاي يرسم خط والخط ده بيمرر تيار كهربي. النهاردة هنجرب القلم ده على بوردة نحاس، التراك مقطوع وتراك من الكربون، وكذلك الفلاتة الفليكسبل اللي زي كده موجودة في أي شاشات وعديد من الأجهزة. فتجربتنا النهاردة هتكون شاملة إن شاء الله، وكمان هنجربه على نموذج للأطفال، رسم تراكات معينة على الورق، وهنشوف هل فعلا هيوصل كهرباء والتيار المناسب للتوصيل. وهقول لحضراتكم تشتروا القلم ده منين بأقل سعر وبأعلى جودة. متنسوش دعم الفيديو بلايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ونلتقي بعد الفاصل. أولا تعالوا مع بعض نجرب نرسم رسمة معينة. قبل ما نستخدم القلم لازم نحرك القلم بالشكل ده في بلية زي بلية القلم الدوكو، ونرسم التراك بتاعنا زي ما حضراتكم شايفين. الموضوع بسيط جدا. وهنعمل التراك التاني، طرف السالب أو الموجب. طول التراك بيأثر على المقاومة بتاعته، وبالتالي بيأثر على شدة التيار اللي بيتحملها التراك. كذلك عرض التراك، كل ما التراك بيكون أعرض بالظبط زي السلك بقطر أكبر، وبالتالي هيتحمل تيار أعلى. التراك أو المادة اللي بتخرج من القلم محتاجة في حدود 15 دقيقة للجفاف التام، ولكن احنا ممكن نسرع ده باستخدام الهوت اير. وهنبدأ على 200 درجة مثلا، نجفف التراك عشان نقدر نجري التجارب بتاعتنا بسرعة. التراك جف، هنشوف مع بعض مقاومة التراك. واو، مقاومة التراك منخفضة جدا، يعني كأنها سلك، والمفروض هيكون فيه صفرة. ممتاز، 1 اوم تقريبا. طيب هنشوف من اول تراك 9 اوم، الطرف التاني 23 اوم. طيب لو زودنا طبقة تاني على التراك ده طبعا المقاومة هتقل للنص. طيب احنا هنكتفي بكده، والتيار اللي يتحمله التراك ده بالملي امبير، لان المقاومة عندنا في حدود من 10 ل 20 اوم، والليد مش محتاج اكتر من 5 ملي امبير. الطرف الموجب هنا والسالب هنا، نشوف مع بعض الليد هيضيء ولا لا. زي ما حضراتكم شايفين اصدقائي، القلم قام بوظيفته، وهي عمل تراك
مرن لتوصيل الكهرباء. ده بالنسبة لتجربة الرسم على الورق. أداء القلم ممتاز. طيب تعالوا نشوف مع بعض بوردة. البوردة دي عبارة عن كيبورد لجهاز معين، وهنعمل قطع في أحد التراكات، مثلا التراك ده. نعمل قطع هنا كده، وهنشوف ازاي نصلح التراك ده. نجرب على وضع الصافرة هل في توصيل ما بين التراك ده وده، اول واخر التراك. طبعا التراك فصل. طيب ازاي اصلح شرخ او كسر في التراك؟ زي ما بنعمل في اي اصلاح للتراك، هنقشط الماسك اللي موجود على التراك بالشكل ده، كأنك هتلحم لحام قصدير عادي. بنظهر التراك النحاس وإظهار النحاس من الجهتين. هنستخدم القلم بتاعنا بعض القطرات على الجزء الأول من التراك والطرف التاني من التراك بالشكل ده. في لحظة واحدة أصلحنا تلف التراك. كل اللي يهمنا دلوقتي نشوف هل التراك اتصلح ولا لأ. على وضع الصافرة مفيش توصيلية. طيب السبب لأن لسه السائل مجفش. السائل حاليا بيشغل حيز ما بين حبيبات الفضة، وبالتالي لازم نجفف السائل ده. هتبدأ جزيئات الفضة تلتحم مع بعضيها وتعمل موصل جيد للكهرباء. بالهوت اير لتسريع عملية الجفاف، وزي ما قلنا على درجة حرارة منخفضة. يعني احنا شغالين دلوقتي على 200 درجة او ممكن 100 درجة كمان. تعالوا نشوف التوصيلية بعد جفاف التراك. ممتازة يا جماعة. زي ما حضراتكم شايفين المقاومة صفر وكأنه سلك، وبالتالي كده أصلحنا بوردة في لحظات. وده شكل اللحام ممتاز جدا يا جماعة بصراحة. تمام، تعالوا نجرب التراك الكربوني اللي موجود في الريموت أو أنواع الكيبورد الخاصة بالأجهزة اللي بالشكل ده. هنفصل أحد التراكات اللي تحت الاي سي هنا ده. التراكات دي مستحيل لحامها بالقصدير ومكوة اللحام، فهنشوف النهاردة القلم بتاعنا هنقدر من خلاله نصلح التراك ده ولا لا. هنشوف مع بعض مقاومة التراك ونشوف فصل ولا لا. طرفين فصلوا عن بعض. تعالوا نستخدم القلم ونشوف. قطرات بسيطة، حل مثالي للحام تراكات الكربون، لأن الكربون زي ما قلنا لا يصلح معه لحام تسدير نهائيا. هنسخن على اللحام بتاعنا. نختبر مقاومة اللحام ونشوف مع بعض. التراك اتصلح في لحظات، والمقاومة منخفضة جدا زي ما حضراتكم شايفين. طرفين اللحام أعطى صافرة 15 أوم. دي من أهم وظائف القلم. طيب تعالوا نشوف على التراكات الفليكسبل اللي زي كده. دي كيبورد، وقيس على الخامة دي خامات كتير لفلاتة شاشة، فلاتة كيباد لأجهزة زي الميكروويف وغيره. لما البريسات أو الأزرار بتتلف بسبب تآكل كربون التراكات، فبنضطر نغير البوردة بالكامل أو الفلاتة، والفلاتة ما بتكونش متوفرة أو بنغيرها ببريسات عادية لحل المشكلة. طيب احنا معانا الكيبورد دي فيها بعض التراكات تالفة وفي عليها أكاسيد ومادة الحماية متشالة، فأنا اختبرت بعض التراكات الفاصلة وهنشوف ازاي هنقدر نصلحها. أول بن من هنا 33 أوم،
ولكن هنا مفيش قراءة. التلف هنا مفيش قراءة. كذلك البن رقم 3، تراك رقم 3 ده المفروض ان هو موصل بالنقطة دي، مش قاري معانا، ولكن لو مشينا بالتراك هنا في قراءة، ولكن في الجزء ده مفيش قراءة. لو جينا من هنا مع الجزء ده في قراءة. اذا الفصل كله في التراكات في الجزء ده. واحاول اقرب لحضراتكم ونشوف شكل التراكات في المنطقة دي. ده مكان تلف التراكات. طيب تعالوا مع بعض نصلح الجزء ده بالقلم ونشوف. تراكات رفيعة جدا، ولكن دي تعتمد على مهارتك في استخدام القلم. ده التراك الأول. عملت خط رفيع جدا في النص في التراك ده، لأن طبعا في قبليه وبعده تراكات، فمش عايزين التراكات كلها تتوصل ببعضها. ده شكل التراكات بعد الإصلاح. هنجفف التراكات بسرعة. تعالوا نشوف مع بعض التوصيلية. التراك الأول زي ما قلنا موصل بالنقطة دي، 77 أوم. طبعا لأن التراك الكربون أصلا مقاومته عالية، ولكن كده التراك اتوصل. طيب التراك رقم 3 موصل بالنقطة دي 200 أوم. التراك اتصلح، وفعلا التراك وصل للنقطة التانية 200 أوم، وده بيكون كافي لعمل اوردر او توصيل اشارة لاي سي. ده بالنسبة لكل انواع الكيباد او الكيبورد. اذا نقدر نقول وظيفة القلم بتاعنا مش اصلاح تراكات للتيارات العالية، ولكن هي تراكات اشارات للترانزستورات او لايسيهات معينه، اشارات بالملي امبير فقط وليست احمال. يعني ما ينفعش نشغل موتور او نشغل لمبات قدره او في فولت عالي مثل ال 220 فولت. اذا دي استخدامات القلم. اهم مميزاته ان هو سريع وسهل الاستخدام. تقدر تستخدمه على اي ماتيريال، اذا كانت اخشاب او ورق، مواد بلاستيكيه، وما بيتاثرش بحركه الماده اللي مرسوم عليها التراك. القلم بيكون في حدود الخمسة جرام، 5 جرام او 5 مللي، يعني زي السرنجه ال5 مللي. منتظر اعرف راي حضراتكم في القلم ده، هل هو مفيد ليك ولا لا، وهل استخدمته قبل كده ولا لا. ومكان الشراء شركه رام في باب اللوق بالقاهره. رابط الشراء هسيبه لحضراتكم في الوصف. منتظر اعرف تعليقاتكم ورأيكم، وما تنسوش دعمنا بلايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس، ونلتقي في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.